عسلامة، ان شاء الله تكونوا بألف صحة وبخير. واليوم رجعت لكم بأبن دجاجة rôtie باش تذوقوها في حياتكم، راهي زبدة تذوب في الفم وما نحكي لكمش قداش جات بنينه. وبالنسبة للفاح نتاعها ساهل برشا. هوني نستحقوا نص كاس زيتونه، مغرفه كبيرة فلفل احمر، مغرفه كبيرة تابل وكرويه، مغرفه كبيرة كركم، مغرفه كبيرة ثوم، مغرفه كبيرة اكليل، مغرفه صغيرة ملح، ومغرفه صغيرة فلفل اكحل. باش نفوح الدجاجة نتاعي باش نحاول ندخل الفاح للاطراف الكل، للبلايص الكل، من داخل، تحت الجوانح، البلايص الكل. هوني من اسباب البنه نتاع الدجاجة نتاعي زاده اللي انا اخترت الدجاجة fermier، دجاجة عربي. الحق نحس فيها goût spécial، goût بنين، معناتها ابن حتى من الدجاج السوري. جربوها جربوها وقولوا لي رايكم. به كيما تراو معناتها باش ندخل الفاح الكل فك حتى في الصدر هكا.